يا درا جماعة، شغل وصلنا الوقت تاع ما كاش كاع حاجة صح. طالع زعما وتشوف الصناعة، الذكاء الاستكائي ريقل، الذكاء الاصطناعي عيونا. وصلنا الوقت للكذب، كل شيء مكذوب، ريقل برك. لغة واعرة هذه. ودوكا شغل هبطوا لهم كاع ريسانهم بالعلم، راهم برا كاع يلعبوا في les jeux، مهبط راسه. السلام عليكم، لاباس خويا؟ تيري تيري. طلع راسك، رانا في غابه. خوتي، عندنا واحد صاحبنا شغل يهدر كيما هكا، الحمد لله ربي، نحكي لكم عليه من قبل. نوري خويا عطاني كارو البارح، جبت فيك في الخير. جيك شغل كافي فايق، شغل كافي بصح يقضي صوالحو. ما يدير والو. ريقل. هي بغى يتزوج، قلنا له روح لهذيك الدار، السيد عنده ثلاث شيرات، بالك يمد لك وحده. راح طبطب عليه، هي حتى السيد قال له غير الخير ومنا. قال له في الحق جيت نتزوج، بالك تمد لي وحده من بناتك. حتى السيد قال له السكنة عندك؟ حتى قال له السكنة في الحق درت dossier مدولي بصح مانيش ساكنة. قال له الخدمه؟ قال له الخدمة درت concours ربحوني بصح مانيش خادمه. هي قال له معليش، هذو الصوالح من بعد ويتريقلوا ويجوا. المهم نقراو الفاتحه، جاو يقراو في الفاتحه، دخلت بنته، دار هاك ما عجبتوش، قال لهم مانيش حافظها.